إذا وجده الإنسان في نفسه يكثر من حمد الله، يعني يثني على الله خيرا. أنتم الآن إذا فرغت الصلاة وخرجتم من المسجد، تذكر أين كنت الساعة الماضية. كنت في المسجد، استصعب هذه النعمة، احمد الله، الحمد لله أنني أنا الآن أغدو إلى بيتي. تقول في نفسك وقد كنت خارجا من بيت من بيوت الله. الفرح بنعمة الله، الفرح بالطاعة، الفرح بفضل الله من أعظم قرائن ودلائل وبراهين الإيمان. قل فبفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. فالفرح بنعمة الله بفضله بإحسانه يستوجب بعد ذلك الشكر، فلما تشكر الله يزيدك الله.